أغنيتي هون الرابط. اسمي زكية شتات من قضاء سلفيت. المسجد الأقصى طبعا احنا بصعوبة دخلنا عليه، كثير غلبونا على البوابة وكانوا رح يرجعونا صراحة، بس الأجواء هون بتجنن. حاولنا ندخل على البوابة بس أنا ما معي تصريح، أمي معها، فبصعوبة يعني تدخلوني على تصريح أمي ورجعوني، ورجعت ضليت وحاولت حتى دخلت على المسجد الأقصى. والله شعور بجنن، الأجواء هون كثير حلوة وراحة نفسية. يعني بصراحة أبوي يعني نفسه يدخل بهاي الأيام، يعني بس بدخلوه برمضان وبصعوبة يعني تيدخل على المسجد الأقصى. طبعا يعني بكونوا يحاولوا بدهم يفوتوا بس ما بصح لهم. أمنيتي هون الرابط، احنا بس مسموح لنا برمضان ندخل على المسجد الأقصى، يعني إلا صدف إنه تصير رحلة ونطلع فيها، بس هيك، ولا من رمضان لرمضان تندخل. رب الكون ورب الناس احمي أقصانا المسجون، رب الكون ورب الناس احمي أقصانا.